كيف سنتأثر إذا بدأت الحرب النووية بين الهند والباكستان وبين موسكو روسيا والدول الغربية؟ عن ماذا تتحدث دكتور؟ تابع الفيديو. قبل ما أبدأ هذا الفيديو حاب أن أشكر جميع من يشجع ويدعم ويساند هذه القناة بالكلمة الطيبة والتعليق والمشاركة. أقرأ جميع التعليقات، جميع هذه التعليقات تساعدني بالتعرف على مشاكلكم بالواقع الموجود عندكم، وإن شاء الله بصبركم واجتهادي ومع بعض نتخلص من مشاكل صحية كثيرة بإذن الله تعالى. قبل ما نبدأ هذا الفيديو حاب أنوه عن بعض النقاط السريعة. أول نقطة أخواني الكرام، بالنسبة لأعراض ما بعد كورونا ومشاكل كورونا واللقاح وجميع هذه المواضيع، آخر 4 فيديوهات تكلمت عن مواضيع مهمة. القليل منكم شاهد هذه الفيديوهات، سوف أتكلم عنها بطريقة سريعة ونبدأ فيديو الحرب النووية للأسف التي ممكن أن تقع بين باكستان والهند أو بين روسيا والدول الغربية. أول فيديو تكلمت عن وسواس منتشر بين الناس التي تعاني من أعراض ما بعد كورونا. يمكنكم تعرف على هذا الوسواس الذي يعاني منه الكثيرون بصمت. الفيديو الثاني أيضا العامل الخفي المهم اللي يزيد مشاكل ومضاعفات وحدة مشاكلنا بعد كورونا. هذا العامل مهم جدا جدا والقليل يتكلم عنه، يمكنكم مشاهدته أيضا هنا على الرابط أو على القناة. الفيديو الثالث تكلمت عن 7 أشياء تزيد حدة مضاعفات ما بعد كورونا وما بعد اللقاح. الكثير منا يهمل هذه الأمور. أرجو منكم أن تشاهدوا هذا الفيديو وتتنبهوا لهذه النقاط. والفيديو الأخير اللي حبيت أنوه عنه هو تحذير مهم لكل من يعاني من مضاعفات ما بعد كورونا. هناك أشياء يجب أن تقوم بها قبل ممارستك للرياضة، قبل البدء ببرنامج حمية، قبل أن تقوم باتباع برامج للتخلص من مضاعفات ما بعد كورونا وما بعد اللقاح. في الحلقات القادمة بإذن الله تعالى سوف أتكلم عن الحلول التي أطرحها بالنسبة للتخلص من مشاكل ومضاعفات ما بعد كورونا وما بعد اللقاح بإذن الله تعالى. ولذلك أشكر جميع من يساند هذه القناة. وخلنا نكمل الفيديو بالنسبة للحرب المحتملة النووية. مرحبا متابعينا الأعزاء المشاهدين الجدد، أحييكم أينما كنتم. حلقة اليوم حلقة استثنائية، نتكلم عن موضوع مهم جدا. في الحلقات السابقة تكلمت عن مواضيع كثيرة لها علاقة بكورونا وأعطيت نصائح كثيرة، وسوف نبدأ ببرنامج قريبا بإذن الله تعالى للتخلص من هذه الأعراض، لأن في كل بيت يوجد شخص يعاني من مشاكل ومضاعفات ما بعد كورونا. اليوم نتكلم عن موضوع مهم له علاقة أيضا بصحتنا وحياتنا للأسف، هو التصعيد المستمر الحاد بين الهند والباكستان والصراع المحتدم واحتمالية استعمال الأسلحة الغير تقليدية وهي الأسلحة النووية. الدولتين عندهم أسلحة نووية وترسانة نووية، والمشكلة أنه هذه الدولتين تمثل عدد سكانها يمثل 20% من عدد سكان الكرة الأرضية. عدد سكان الدولتين الهند والباكستان يقارب 1,700,000,000 إنسان، فهذه مشكلة كبيرة. الهند والباكستان تعتبران من الدول المهمة التي تصدر منتجات كثيرة تؤثر على حياتنا اليومية. كما ذكرت قبل حرب روسيا على أوكرانيا أنه إذا بدأت هذه الحرب سوف نتأثر جميعا، بسبب أنه روسيا وأوكرانيا من المصدرين المهمين جدا لكثير من المنتجات الغذائية والصناعية، وللأسف حصل ما توقعت وصارت هذا المشاكل والغلاء. طيب، ما هي خاصية الهند والباكستان؟ ليش إذا صارت، لا سمح الله لا نتمنى ذلك، ولكن من باب المعرفة بالشيء أفضل من عدم معرفته. هذه الدولتين إخواني الكرام تحتوي كما ذكرت، عندهم كثافة سكانية كبيرة جدا. أي حركة باستعمال أسلحة غير تقليدية سوف تؤدي إلى
ضحايا بشرية كبيرة جدا بالملايين. هذه النقطة الأولى. النقطة الثانية، هدم كامل لمدن كثيرة مع البنية التحتية. طب ما علاقة الطب والصحة دكتور؟ وإحنا شنو علاقتنا؟ ما هي علاقتنا بهذا الموضوع؟ المتبقيين على قيد الحياة من هذه الدولتين سوف يقوموا بعملية نزوح وهجرة ولجوء بالملايين، وسوف تمشي هذه الأعداد الضخمة إلى دول مختلفة، إلى أوروبا، إلى دول آسيا، إلى الشرق الأوسط، وسوف تنتشر هذه الأمواج الكبيرة في كل العالم مع مشاكل صحية كثيرة، مع انتشار الأوبئة، مع التقليل أو قلة الاهتمام والرعاية الصحية، مع تأثر البنية التحتية، مع عدم إمكانية الدول المستقبلة أن تقوم باستقطاب أو عفوا باحتواء هذه الأعداد الهائلة وتقديم الخدمات الصحية. فسوف تنتشر مشاكل صحية كثيرة جدا لا تخطر على بالنا، لأن هذه الناس أتت من مناطق غير مناطقنا، مع أمراضها المختلفة، مع عاداتها المختلفة، فسوف تظهر مشاكل صحية. السلة الغذائية سوف تتأثر، ويمكن ظهور المجاعة بسبب دمار كبير وانتشار الإشعاع والشتاء النووي. تكلمت عن هذه المواضيع بشكل مفصل في حلقات موجودة على القناة، تكلمت بها عن تهديد روسيا باستعمال الأسلحة الغير تقليدية، تكلمت بشكل مفصل وشلون تحمي نفسك وما هذه الأمور موجودة على القناة. طيب، هذه الأمور الصحية إذا لم يتم معالجتها فسوف تؤدي مثل ما ذكرت إلى أمراض كثيرة سوف تعتصي على الدول معالجتها، ناهيك عن المجاعة. وهذه نقطة حط لي تحت 10 خطوط. الآن الناس تعاني من مشكلة بالسلة الغذائية بسبب الحروب المختلفة، بسبب المناخ، هذه الأمور كلها. ولكن هذه الأفواج الكبيرة سوف تؤدي مو بس لمشاكل صحية وغذائية، سوف تبدأ الصراعات المختلفة بسبب عدم وجود إمكانية لدعم هذه الأمواج البشرية القادمة. ولذلك أرجو من الله عز وجل أن لا يحصل مثل هذه الأمور. ولكن للأسف إخواني الكرام، إحنا في زمن صعب جدا، في زمن متطور جدا، ولكن الناحية الإنسانية عندنا قاعدين نفقدها شيئا فشيئا. لم تبقى من الإنسانية شيء. الكثير من الفيديوهات نشوف إنه الحيوانات عندها عطف وحنية وحب لعمل الخير أكثر من الإنسان في الوقت الحاضر للأسف. هذا شيء يجب علينا أن نقوم بتعديله، والبداية بأنفسنا. تقول لي دكتور يعني ما هذه الفلسفة؟ إخوان، يجب البدء بنفسنا. ابدأ بعمل الخير، تخلص من الكراهية، تخلص من الحسد، تخلص من أذية الناس. هذا لو إحنا ننشره بالعالم، لأن العالم سوف يقضي على نفسه آجلا أم عاجلا، أم آجلا خربطت. هذا شيء مهم إخواني الكرام، لأن جميع هذه الأخبار تؤدي إلى ستريسات، تؤدي إلى حالة من التوتر، تؤدي إلى حالة من التخوف والترقب لجميع سكان العالم. لذلك نتمنى أن لا تصل هذه المشاكل إلى مراحل وتفقد البشرية السيطرة على مثل هذه الأسلحة المدمرة. أتمنى السلام والخير والحب لجميع البشرية، وإلى الحلقة القادمة.